كان شراوته ب 50000 والدولة تاعهم قالوا لهم دخلوا باطل. الحمد لله يا ربي، وربي يستر وان شاء الله المولوديه تربح. الحمد لله. كانت الاولى قالوا لنا 50 بزاف خويا، هما 10000 20 معليش كيما من بعد كي جات ليا تاع passeport كيما من قبل normal ندخل، هما يجيو عندنا يدخلوا بال passeport، ندخل بال passeport وهذه هي، كثر خيرهم. ان شاء الله ان شاء الله نربحوا خويا ان شاء الله. كنا حبوا يدخلونا بالدراهم، كاين عباد شراو تيكيات، بعد حنا تفاهمنا، كاين تنظيم الزيطرة تفاهموا، جينا من التحدين ودخلنا مجاني. حبوا يشغلوا شوية معنا زيرون، بعد فتحوا لنا البيبان. ريحه يا خويا بال passeport دخلنا à l'aise، ما كاين والو، à l'aise كيما يقولوا تاعنا، جات مليحة وان شاء الله نربحوا. مجانا مجانا ان شاء الله يا خويا نربحوا اليوم، ونزيدوا championnat واحدة اخرى ان شاء الله في العاصمة.